أهلا بكم مشاهدينا الأفاضل في حلقة جديدة من برنامج لقاء خاص على قناة المستقلة من لندن. لقاء خاص مع الحاج أشرف سعد رجل الأعمال المصري المقيم بلندن. أهلا بك الحاج أشرف. اهلا بيك، زي حالك؟ كيف حوالك؟ والله الحمد لله. برد بس اليوم أنت في لياقة جيدة يعني. برد؟ لا ده انا متكلفت من البرد شويه. عملت يعني جيد شوي يعني عملت لا رياضة لا اليوم لا سباحة. يا عم فين الرياضة؟ كم 10 كيلومترات 15 كيلومتر يا عم انا خلاص يا عم الحاج في الوقت الضايع. حلقة اليوم الحاج أشرف نحاول فيها أن نعرف ماذا بعد إنذار المعارضة للرئيس محمد مرسي. المعارضة المصرية أمهلت الرئيس المصري محمد مرسي لغاية يوم الجمعة للتراجع عن قراراته المتعلقة بالإعلان الدستوري وكذلك تحديد موعد الاستفتاء يوم 15 ديسمبر المقبل. ما تعليقك على على موقف المعارضة وعلى هذا الإنذار؟ والله انا شوف، انا قبل كده قلت لك هم نجحوا في ان هم يقسموا الشعب المصري، وواضح ان انا كنت تقصد المعارضة؟ الايه؟ تقصد المعارضة نجحوا في تقسيم موجودين على الشعب؟ الساحه، يعني انت يقينا المعارضه، يقينا ما اقصدش المعارضه، يقينا اقصد الحزب الحاكم، يقينا اقصد الحاكم ان هو يعني المعارضة ما تسبب في تقسيم الشارع. لا خليني اكمل الجمله وبعدين اخزن. لا انا وعايز اقول لك، يعني انا كنت قلت لك شوف نسيتني، بقول لك انا كنت فاكر ان هم قسموا الشعب المصري، وانا طلعت مخطئ، تاخد بالك، لان اتضح ان هم قسموا الشخص. انا شخصيا منقسم على نفسي، خلي بالك، اصبحت مش عارف انا مع مين. يعني انا والله العظيم انا خلي بالك كل 10 دقايق بلاقي نفسي، يعني مثلا هي رايك يعني مش مش عارف انا مين. انا مش عارف انا مين. الوضع غامض بالنسبه لك؟ مش عارف، انا منقسم مع نفسي. انا عندي شخصيتين بيتعاركوا جوه نفسي، وساعات عايز اموت واحد فيهم وبعدين اقول لا ده انت هتموت اللي على حق. يعني عايز اخرسه واسكته، وبعدين احس ان هو اللي على حق، وبعدين التاني ساعات احس ده يعني خلي بالك، انا امي مش لاقيها، اخواتي مش لاقيهم، الضمير جيراني مش لاقيهم، الضمير يتحرك فيك. لا ضمير. انت منقسم بقول لك. نجحت في ان تقسم الفرد الواحد، مش تقسم الامه. لا مفيش. النهارده خلي بالك الحرب اصبحت داخليه في النفوس. اين الغموض؟ اين الغموض؟ مش اللي مش عارف. انا شخصيا انا كنت رافض تماما. مش واضح المشهد في مصر الان يعني. الايه؟ هناك معارضات وطالب بالغاء الاعلان الدستوري، الغاء الاستفتاء على الدستور، وهناك جهه تسرع. لا في خناقه. انا رافض قصه معارضه دي. في خناقه، في صراع على سلطه. معارضه وحزب حاكم انا رافضها. موقع الشعب من هذا الشعب زي كده الله اعلم، يمكن بس انا من كتر كلامي مع الناس، يعني بكلم واحد الاقيه واخد اتجاه، وبعد ساعه اكلمه ينسى انه كان بيكلمني والاقيه واخد اتجاه تاني. الناس متلخبطه جدا. انت قسمت يعني قدرت تقسم الشخص مع نفسه. انا كنت ضد ان التيار الاسلامي يبقى في السلطه الحاكمه بالذات. انا كنت اتمنى ان هم يكونوا مراقبين وليس مراقبين. يعني كنت اتمنى تماما ان هم يفوا بوعدهم وما ياخدوش السلطه، ما ياخدوش رئاسه الجمهوريه. وخلي بالك كانت لو كانوا وفوا بوعدهم، انا اجزم بقى كقارئ سياسي ان كانت الامور ستستقر. ان يكون رئيس الجمهوريه من خارج الاخوان، من خارج الفكر الاسلامي، من خارج التيار الملتزم، ومجلس الشعب كان هيسمع، كان هتبقى الشعب كله، خلي بالك الشعب كله كان يبقى معاهم، ورئيس الجمهوريه يراقب. انما انت النهارده اللي ظاهر على المشهد انك انت رئيس جمهوريه اسلامي واللي بيراقبوك اسلاميين تبعك. طب ما هو خلي بالك، ما انت برضو بتلخبط الناس. وبعدين ليه الصراع الشديد ده؟ انت مجلس الشعب عندك كان اقوى من رئاسه الجمهوريه 1000 مره. انت مجلس الشعب في مجلس البرلمان في امريكا بيوقف قرارات كتيره لرئيس الجمهوريه، ورئيس الجمهوريه ما بيقدرش يتحرك. انت النهارده اللي انا شايفه ان الاسلاميين وقعوا في الفخ تماما. يعني خلي بالك. تقصد انهم دفعوا لذلك ام ماذا يعني؟ دفعوا لان يقعوا في الفخ ام انهم كيف يعني؟ انا ما اعرفش. حتى اذا فشلتم وتنازعتم في الامر من بعد ولقد صدقكم الله وعده استحسنهم باذنه حتى اذا فشلتم وتنازعتم في الامر وعصيتم من بعد ما اراكم ما تحبون. في صراع على الدنيا. الحاج اشرف، يعني هناك وجهه نظر تقول بان
هؤلاء الموجود الآن في مصر الآن لا يمكن أي كان مهما كان أن يكون ديكتاتور أو يصبح ديكتاتور، لأن الشعب المصري تغير والوضع تغير تماما. الآن كل يراقب الكل. ما حصلتش في تاريخ مصر فقط أنا ننقل لك الفكرة. وهؤلاء مهما كانوا يعني هم مواطنين مصريين الآن وصلوا. اللي هم مين؟ هم مواطنون مصريون، هؤلاء الإخوان وغيرهم. ووصلوا الآن الحكم عن طريق صناديق الاقتراع. لماذا يقولون لماذا لا يمنحون الفرصة والقوى السياسية الأخرى المعارضة كذلك تنشط وتعمل وربما تبني قوتها، وفي حالة ما إذا فشل هؤلاء، إذا فشلوا أو ارتدوا على ما وعودهم مثلا لم ينفذوا ما وعدوا به الشعب المصري، سوف يكنسهم الشعب المصري مثل ما كنس النظام السابق. لا ما فيش. ويأتي بعدهم. لماذا الآن هناك إلحاح على الصراع والخلاف الذي بلغ حد يعني لا يطاق؟ اما يطلع واحد داعية، والدكتور محمد مرسي داعية في الأصل داعية، والدكتور عصام العريان داعية، خلي بالك، والدكتور كلهم دعاة. اما يطلع داعية إسلامي كبير مشهور على قناة فضائية محسوب على النظام، محسوب على جماعة الإخوان وعلى الدكتور مرسي، ويقول اللي ما كانوش معانا تحت جزمتي. اما يطلع كده في التلفزيون، وبعدين يطلع، خلي بالك، يطلع هناك اصوات تقول له تدعي له، تقول له ربنا يبارك فيك يا دكتور فلان، زيد كمان، وهو يقول، خلي بالك، الفاظ لا يمكن يتلفظ بها واحد اصلا عنده. محمد مرسي لم يقل هذا الكلام. كان يجب عليه ان يخرج نداء، كان يخرج تصريح مرئي ان هؤلاء لا يمثلوا رئيس الجمهوريه، ولكن عندما يقول انا امثل الاخوان، انا قائد من قيادات الاخوان، كده هو يطلع يقول كده اهو، وما يطلعش نفي، عدم النفي اثبات. لا يجوز اصلا واحد عنده مكارم اخلاق ملوش دعوه بالاسلام، انما بعثت لاتمم مكارم الاخلاق. لا يجوز اطلاقا انك انت تقول ان فلان بيعمل كده فانا هعمل زيه. نسألك سؤال، يعني الان انتم في دوله ديمقراطيه كما تقولون، هل يستطيع ديفيد كاميرون رئيس الحكومه البريطانيه الحالي ان ينكر بانه منحدر او زعيم حزب المحافظين البريطاني؟ ما يقدرش يطلع يقول اي حد مش تبع حزب المحافظين البريطاني تحت جزمتي. ما يقدرش. ما قالش محمد مرسي هذا يا سيدي، ما انا بقول ما يقدرش واحد من اتباع كاميرون يطلع يقول كده. لا لم ما يقدرش واحد يطلع من مؤيدين كاميرون يقول كده. هذه عندك حق فيها، ولكن حلوه قوي. انت مستكبر. لا. انت مستكبر انك انت مش فاهم انا ومش فاهم انا هو مرسي اله. انا عايز اسالك سؤال. نعم. انتوا يعني الاصوات التي تتكلم هكذا هي التي بتسيء للدكتور مرسي. لا. الدكتور مرسي بشر وحقنا ان هو طلع قال هو الخلاف الان. اما يطلع واحد من عيله ابن بلال دلوقتي حالا ويقول اي حد هيتكلم على ابويا تحت، هقول ده مش ابني. الحاج اشرف، يعني كلامك انت محق فيه. الان هناك ازمه خطاب الخطاب السياسي الان جدا هي دي الازمه. هي دي الازمه لازم تركز عليها. حسب ظني انا الحاج اشرف ان الخلاف الان الموجود هو اللي انت ما تنحرفش عنه. لا انت الان انت نبهت الى نقطه مهمه. هو ده، وفي القران كده ربنا قال ايه في القران؟ نعم. ترجمه كلامك لا صحيح خليك معايا واحده ربنا قال ايه في القران؟ ترجمه كلام ادفع. انا البرنامج ادفع. نعم. بالتي بالتي هي احسن. فاذا الذي بينك وبينه عداوه كانه ولي حميم. والله هذا كلام جيد وممتاز وفي محله، لكن خلينا نرجع الى لب الموضوع الان. المعارضه الان اللي تقول انا نمثل اغلبيه الشعب اعطت مهله للرئيس حتى يوم الجمعه ليتراجع عن قراره اعلان الدستوري وقراره بعرض الدستور على الاستفتاء. الموضوع الآن هناك مطالب محددة وليست فقط خطاب. ربما الخطاب هي التي تساهم في إلهاب الوضع وتأجيج الوضع، لكن الآن هناك كلمة تقييم حرب. ليس من حق الإخوان اليوم أن يتصدوا بقوة لمطالب المعارضة هذه بقوة الخطاب أو غيرها بقوة التظاهر لمثل هذه. وما أنا شفت امبارح التصدي في قناة يعني لها وزنها وقدرها. عاجل قيادي إخواني يقول سنعلن الجهاد. بس هو تصدي كده
هتجاهد في مين؟ هتقاتل مين؟ انا لست ادري من اين تاتي بالاخبار. وانا قلت لها اقول اسم القناه. لا ما تقولش، ما تقول لا اسم اقول لك الفيديو، اقول لك اسم الشخص اللي قال كده دي. انا قضيت حوالي نص ساعه وانا ابحث في اخبار مصر. مش مشكلتي، ما انا خلي بالك انا ما بألفش هذه الاخبار يعني. انا لا اقل هذا خطاب متنطع متزمت حلو قوي، جميل قوي، لا يحق ان جميل قوي. اما يكتب كده يجب رئيس الجمهوريه الا يصمت. يجب على رئيس الجمهورية رأي الكثير من الناس أن رئيس الجمهورية كان يجب عليه أمس كما خرج لأنصاره اللي راحوا له عند الاتحادية. نعم. وكان يجب يخرج، وخلي بالك أقسم بالشعب المصري شعب محترم. نعم. ما كان حد هيعتدي عليه، وهو كان لما نزل التحقيق وفتح صدره كان لازم يطلع امبارح يقول لهم، كان لازم يطلع يكلم الناس امبارح يمتص غضبهم امبارح. انا سؤالي الاساس، انا انقل راي الكثير تاني، أنا آسف. يعني ما قلته ليس يمثل رايي وانما راي الكثير من الناس، هكذا يقولون. قبل يوم الجمعه هل تعتقد ان السيد محمد مرسي رئيس الجمهوريه المصري سيمتثل الى مطالب المعارضه ويتراجع عن الاعلان الدستوري وعن الاستفتاء على الدستور؟ اقول لك البلوره انت دلوقتي في صراع القوى الان، خلي بالك، لا ما تكلميش عن منطق ولا عن قانون، خلي بالك، ولا عن سياسه. انت الان في صراع قوى، الاقوى سيكسب. هو الراجل القائد من قيادات، مش في حزبين. من فرض هذه المنطق؟ من فرض هذا المنطق الان في الساحه المصريه؟ من يدفع الى هذا المنطق الان؟ سؤال محرج. لا هذا انا يوم ما الدكتور مرسي ترشح عرفت ان ده هيحصل. قلت يا جماعه ده فخ مش المفروض انتوا المرحله الانتقاليه اللي احنا فيها خطره جدا جدا. كان المفروض هو ياخدها بعد الاسلاميين، وهم لما فكروا كان عندهم عقل. مين اللي خد منهم العقل؟ الله اعلم. عندما اعلنوا انهم لن يرشحوا احد لرئاسه الجمهوريه كانوا على درجة كبيرة جدا من الذكاء والوعي. ومين انا قلت كده؟ ولقد قلت خلي بالك اتى امر الله فلا تستعجلوه. اتى الناس اللي عندها الحكمة والشفافية انما تروح في ثانية واحدة الشيطان يضحك عليك ويخليك تتصارع على العظمة. طب انت دلوقتي خلاص ورينا هتعمل ايه؟ بص، اذا كنت فاهم الان ما هو الحل الان؟ الحل ما هو الحل؟ الحل كيف تجنب مصر الفوضى؟ ربما الدخول في حالة اللا استقرار، ربما تستفيد الكثير من الأطراف في هذا، وتريد ربما هناك من يقول بأن هناك أطراف داخلية وخارجية تسعى لزرع الفوضى وبث اللا استقرار في مصر، وربما حتى الاقتتال بين أبناء مصر. كيف تتفادى مصر هذا الوضع وما يحاك ربما لها؟ أقول لك واللي يزعل. أنا شخصيا أنا أرى أن الحل في إيد الدكتور مرسي مش في إيد المعارضة. أرى أن الدكتور مرسي المفروض يكون أزهد منهم في السلطة، ويظهر للعالم كله أن هم مش حريصين، ليسوا حريصين أو حريصين على السلطة كسلطة. واخد بال حضرتك؟ أنا شايف أن هو القضاء المصري لا يجوز انك انت يعني تتهم القضاء اللي هو اتى بك الى هذا المنصب. اتى به الشعب. حاجه شرف. اعترف بأن الانتخابات هناك إرادة الشعب هي التي جاءت بمرسي، ليس القضاء. القضاء أكد النتيجة وكان لا القضاء أشرف على النتيجة. أشرف على النتيجة. حتى هناك عايزنا والس. يتكلموا لا بدقة يعني. لا خلاص يبقى ما كانش فيه تزوير قبل كده. ما كانش فيه تزوير القضاء، يبقى اذا ما كانش فيه تزوير. يعني هل القضاء كان يستطيع ان يزور اراده الشعب ولا ما كانش يقدر يزورها؟ هذا هو السؤال. ربما احنا خليني في الوقت الحالي. بس خلاص انا بقول لك الان هناك يجب ان هو يلتحم مع السلطه القضائيه ويصالح السلطه القضائيه، والسلطه القضائيه يجب ان تصالح، والسلطه القضائيه هي تطهر نفسها من جوه. انما السلطه القضائيه لا، هو نفسه قال مش ممكن تقفل كلامه. هو نفسه شكر في السلطه القضائيه قبل ما يجي وقال هؤلاء بالمناسبه أن تذكر السلطه القضائيه وتعمم وكانها كل السلطه. هناك جهات في السلطه القضائيه، هناك خلاف مع جهات في السلطه القضائيه. السلطه ليس مع السلطه القضائيه ككل. خلاص يعني هذا ما يقال حتى الان. ما فيش مشكله. خليني الان هناك لا انت برضه بتضلل يا استاذ توفيق. ماشي نضلل. لا هل الجهه اللي مختلفه معاها دي مش عامله ازمه؟ عامله ازمه ولا مش عامله ازمه؟
عامله ازمه، ولكن الازمه المعارضه ملهاش قيمه يعني سياسيه اكثر. بس يبقى هو ده اللي بيحصل. بص بقى، نعم. هو شوف بقى، خلي بالك، هو ده الخطاب. خلي بالك، انا شايف كده، انت سامع انا شايف كده. سامع بالمهله هذه، اني مهله التي هيعملوا ايه اعطتها يعني؟ المعارضه للرئيس. يعني هل هيعملوا ايه؟ هل الجيش هيتدخل؟ قالوا الى يوم الجمعه. هيعملوا ايه؟ لست ادري، انا ما اعرفش. هيطلعوا الكارت الاحمر كده قدام القصر؟ والله ما اعرف. ايه هل اصل خلي بالك حاسم الثورات. انا سمعت حتى من قال بان في حال ما اذا لم يلتزم مرسي بالتراجع عن قرارته سيطالبون برحيله عن الحكم، عن الرئاسه. طب وايه؟ ما هم بيطالبوا من امبارح. امبارح كانت كل الشعارات يرحل الشعب يريد اسقاط النظام. الناس اللي كانت قدام الاتحاديه امبارح كان شعارها الشعب يريد النظام يرحل. هناك من يقول ان الان هذه المعارضه تعترف بشرعيه محمد مرسي وتطالبه بالتراجع عن قراراته. يبقى مفيش انذار. لكن في حاله ما اذا استمر مرسي، يقولون في حاله ما اذا استمر في موقفه، فان القيادات الرئيسيه في المعارضه بمعنى القوى السياسيه سوف تسحب باعترافها بمرسي ولن يصبح هناك مجال للتفاوض. لا، القوى السياسيه لا الشارع محرك من لوحده. اي حد يقول ان القوى السياسيه اللي حركت الشارع ده امبارح يبقى في ظلم شويه. في 50% اللي ما هو بس هو مجرد ان يعلن. هو انت مجرد ان انت محتاج اي واحد من دول يطلع في اي تلفزيون يقول بكره مظاهره، هو بيعلن في بكره مظاهره. انما الشعب نص الشعب انتخب الدكتور مرسي ونص ما انتخبوش. دي حقيقه لازم نكون واعيين بيها. 51% 49% 43% 40% من الشعب المصري، يعني 36 مليون ما انتخبوه. ومش هتخانق معاك انا على النسبه. في 36 مليون، ما ينفعش واحد يطلع يقول تحت جزمتي. ما ينفعش. انت خلي بالك، يقينا انت مأجور يقينا. عندما تقول ذلك فانت خلي بالك بتحفر في نعش الدكتور. انت دائما تركز على النقاط ربما لست ادري من اين تستقيها وتبني عليها تحليلاتك وكذلك موقفك. لكن انا واثق تماما ان 90 مليون من الشعب المصري سمعوا الكلمه اللي انا بقولها دي. الوحيد اللي ما سمعهاش انت يا شعب مصر. لو انا ما قلتهاش كل اللي بيكتبوا. يوم الجمعه هل سيتراجع محمد مرسي ام لا؟ ما اعرفش والله العظيم. هناك دعوة من جماعة إخوان المسلمين للتظاهر أمام مجلس أو قصر الرئاسي اليوم لحماية الشرعية بعد التعديات، كما قالوا بعد التعديات الغاشمة التي قامت بها فئة بالأمس تصورت أنها يمكن أن تهز الشرعية أو تفرض رأيها بالقوة. ما عندهمش مشكله. هم ما عندهمش مشكله صدقني والله. هم ما بيتكلموش بمنطق الدين، هم بيتكلموا بمنطق القوه. خلي بالك، عايزني هم فقط من المعارضه يا عم. المعارضه ما عندهاش قوه زي قوتهم. هم يقولون يا عم الحاج انا لا اريد ان اكون الطرف. لو اتفضل يا عم الحاج. الان لماذا الان اولا ماذا تتوقع ان يحصل يوم الجمعه؟ في ايه؟ هيحصل زي امبارح كده. الناس هتطلع زي امبارح وهتقول له ارحل وهيمشوا. تعلم البارح كان في اشتباكات مع قوى الامن. لا اشتباكات لا. نعم. الاشتباكات دي بتحصل في ماتشات الكوره اللي حصلت امبارح دي. وبعد كده الامن يعني مش فاهم تقصد ايه يعني اشتباكات. يعني هناك خروج على النص، وهناك اللجوء الى اساليب غير صحيحه. وحلو قوي. انا ضدها تماما. الان انا بس برضه قتل مش هيحصل. نعم. لان اللي بيقتلوا مش مقرروش. اللي بيقتلوا مش موجودين دلوقتي. المهله اللي بيقتلوا مش موجودين دلوقتي. المهله الان التي تهويش ساكت ام والا وراءها شيء؟ يعني ما اعرفش والله. وانا هو ده اللي بديله انذار. انت مصري يعني انت كل مصري عارف. انت عندك المعطيات. ايه؟ عندك المعطيات احسن مني. قلت لك انا نفسي مش فاهم. عندك اتصالات بالهاتف تتصل مع قيادات ولا حد فاهم. والله العظيم ما حد فاهم حاجه. اقسم بالله ما حد فاهم حاجه. لو انت فاهم المشهد هيرس. انا شايف حاجه واحده فقط دلوقتي، ان في صراع قوه. الاقوى يا سيدي هم عندهم حشد اقوى من الاخوان. خلاص سيبقى القوي هو اللي هيكسب. هل هناك تخوف الان؟ هل من ايه؟ هذا الصراع سيبقى سياسي لفظي خطابي ام انه سيتحول الى او ياخذ مسار منحى اخر
ربما يمس استقرار مصر. لا انا ما اعتقدش انه هياخد منحى اخر. هناك من يدعو من المعارضة، من يلمح ويدعو إلى تدخل الجيش أيضا. هو الجيش هبل؟ انت فاكر الجيش هبل ولا ايه؟ ده هم يعني خلي بالك، في ناس في فكر كل امانيه انه الخطا اللي ارتكبه الجيش في الاول ارتكبه تاني، ان هو يظهر في الحكم ولو 5 ايام بس، 5 ايام هيشيل له بتاع 7000 قضيه، مش هيعملها تاني خالص. وزير الداخليه امبارح السكه كانت واضحه قدامك جدا جدا، حتى لو حصل مناوشات واعتداء على الجيش على البوليس مش هيضرب برضه، مش هيتورطوا تاني. خلي بالك امتى هتشوف امتى اللي انت خايف منه ده؟ امتى؟ لو الكرسي بتاع الدكتور محمد مرسي حصل فيه زحزحه شويه، ساعتها ممكن تخاف. انما ما هو طول ما هو موجود. ماذا سيحصل؟ ايه؟ ماذا سيحصل؟ لا هتشوف اللي انت خايف منه ده، اللي انت بتقول الصدمات وكده هو الان انا المعارضة تقول نعم. ايه؟ ماذا سيحصل؟ في حالة ماذا؟ في ايه؟ لو الكرسي يتزعزع كما تقول انت. لا لو الرئيس ومن يزعزع الكرسي؟ من حيزعزع؟ لا لو الرئيس غير الدكتور مرسي دلوقتي غير نعم. والصراع اللي موجود ده على كرسي كده، وهم لسه الرئيس الجديد هيلبس قضايا كتير قوي، هيبقى في طرف ثالث، الطرف الثالث هيظهر. الطرف الثالث ده خلي بالك في واحد مشغله عنده، الطرف الثالث في واحد مشغله عنده في الداخل مثلا وخارج مثلا. لا جوه، ده واحد بيطلعه وقت ما يحب، وذكي جدا، ويلبسه خلي بالك لاي حد، يلبسه خلي بالك لاي، خلي بالك عنده كل الاجابات جاهزه، بس هو في ظل طول خلي بالك طول ما النظام موجود مفيش مواقع جمل تاني ومفيش قتل تاني. في ظل هذا الخلاف، هذا الخلاف وهذا النزاع الذي أخذ منحى متشعبة وغير لائقة أصلا. إلى أين تعتقد تتجه الأمور؟ وماذا إذا كانت لديك رسالة توجهها للشعب المصري مثلا؟ أنا أوجهها لإخواني اللي هم حفظة القرآن والدعاء والدكتور محمد مرسي اللي جيب اسم، اللي قال أنا جيت الإسلام هو الحل. أتمنى إن هو يعني كرسي، خلي السلطه هي تناديك، انت ما تناديهاش، خليها تقتطر عليك وانت ما تقتطرش عليها. والله انا شايف ان يعني مش هتشرف كتير قوي بالسلطه، بل بالعكس ممكن تسيء. انا شايف انك انت كل ما تلين للناس كل ما هيبقى احسن، ويجب عليك ان توقف الالسنه التي تتحدث باسمك او باسم جماعه الاخوان، واما ان تقول انك انت مش تبع الاخوان. يجب عليك ان اي حد بيتكلم باسمك الان وبيهدد بيهدد ال 30% اللي ما انتخبوش حضرتك، يجب عليك ان تتبرأ منه الان. واعتقد انك انت لو لنت انت اللي هتكون الكسبان وهترتفع. اعتقد تماما ان بلينك للشعب قدرك سيرتفع كثيرا عند حتى معارضة. مشاهدينا الافاضل، وصلنا الى نهايه هذه الحلقه. اشكر ضيفي في الاستوديو الحاج أشرف السعد، واشكركم ايضا على المشاهده والمتابعه، وفي امان الله. السلام عليكم.